السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة في اسكندرية، تحديدا في حي اللبان. الشارع اللي حضراتكم شايفينه دوت شاهد على اشهر قضية قتل، ولحد الان بنتكلم فيها، وهي قضية ريا وسكينة. سكينة علي الهمام وريا علي الهمام نزلوا هنا اسكندرية واستقروا هنا في حي اللبان، وده كان مسرح الجريمة بتاعهم اللي هو البيت دوت. اتقبض عليهم هنا، والبيت دوت يقال ان هو كان فيه 3 ضحايا. اشتهرت بقضية ريا وسكينة رغم مساعدة ناس ليهم زي حسب الله وعبد العال واشخاص تانية، بس احنا عرفناها بقضية ريا وسكينة. اسيبكم بقى تتفرجوا على البيت، هوريلكوا صوره من بعيد. يقال ان البيت في ظهر الاسم، والارض الفاضية ديت اللي حضراتكم شايفينها ده كان اسم اللبان الاول. يعني ما شاء الله عليهم، يعني ظابطين حالهم كويس قوي، يعني مش بيخافوا. ده بقى عندكم هنا صور ليهم. ممكن اقرب لكم بقى وتشوفوا. هما كانوا اول نساء ياخدوا حكم اعدام. دي هنا كده ريا. هما كانوا اول نساء ياخدوا حكم اعدام في مصر. اول نساء ياخدوا حكم اعدام. هما حضراتكم دي هنا كده سكينة خدوا حكم الاعدام عشان يبقى عبرة لغيرهم. بس للأسف احنا في مجتمعنا شفنا اكتر من ريا وسكينة، وممكن محدش بيطلع يتكلم عنهم، لكن هم عشان عملوا دوت في وقت ما كانش فيه القتل سهل. دوت الضابط اللي اكتشف الحقيقة. دي صورة عبد العال. عبد العال وحسب الله. صباح الخير. صباح النور عليك. ازي حضرتك؟ الحمد لله. انت لقيتينا بنصور قلتي تقولي كلمتين، عايزين أيوة، حابين نسمع حضرتك. من هنا والله صدقيني. بصي بقى، كانوا زمان كان الذهب رخيص بملاليم. وزمان انا كنت حضرت الذهب ده. بصي من هنا لهنا بملاليم. وذهب ذهب. كل واحده بقى بتعدي من هنا ولابسه ذهب ياما، كانوا بيجيبوا طرح خفيفه اللي بتتلف كده. تعالي يا اختي في ليه طرح حلوه، تعالي خدي. يجي يطلعوا فوق الستات لابسين دهب بقى، يروحوا مكممينهم. بيروحوا موتينهم ويرموهم في المنور اللي جوه. المنور اللي جوه ده اهو. يعني حضرتك حد حكى لك الاحداث دي؟ انا حضرت هنا. حضرتي الاحداث هنا؟ ده كراكون لبان القديم. هنا الارض الفاضيه دي. اما جوزي كان فيه. ما شاء الله. هنا اهو. لما واحد كبير سول ايام الطرابيش. انا ابويا ايام الطرابيش. عايزه كده عشان الكاميرا تبقى فرحانه بيكي. عارفه هو جوزي انا. كان في برضه سول كبير. كانوا يلاقوا اللي طالع مش نازل. واحد نازل بقى. لابس الطربوش بقى، وقال ايه ده الوليه طلعت ما نزلتش. راحوا هجموا عليهم. كانوا بيقولوا ان هما كان هنا في 3 ضحايا في البيت ده. بصي هم دول كلهم اللي انت شايفاهم دول. صورهم. شوفي يعني بقى صورهم، بصي عاملين ازاي، بصي شكلهم وحش ازاي. اللي ظبطها بقى السول بتاع 4 شرايط. ايام الطرابيش. انا ابويا حضر ايام الطرابيش. ما شاء الله. ابويا ما كان في الشرطه. وجوزي انا كان في الشرطه هنا اهو. يعني انت هنا قديمه قوي في الحي اللبان؟ قديمه من سنين. وجوزي كان هنا في اللبان القديم. لما هدوه راح المديريه. خدوا دهب بالهبل. الدهب كانت الناس بصي من هنا لهنا بملاليم. ايوه. ودهب ايه عربي. خربوا الدنيا. ربنا قال لهم تعالوا بقى. اللي خلى السول ده نزل بص على الوليه. طلعت ما بتجيش. تبقى بيمروا لها الحراير، بصي تروح دي مش عارفه ايه، بيروحوا مكممينها. واخدين الذهب. خدوا جزاؤهم. لا ده خدوا.
ده ربنا بقى صبر عليهم، قال لهم طب تعالوا بقى. ايوه بالظبط. ده بقى نزل شاف الوضع، خلاص بقى حطهم في دماغه. طب خلاص تابعهم بقى. يلا اقول لكم باي باي، شوفونا في مكان جديد، باي.